فينا معيطش وسح دموع وهو بيتفرج على ناروتو؟ والنهارده معانا توب 10 اكتر لحظات مؤثرة في ناروتو. بس لو اول مرة تشوفني فانا آية سليم، اكتر اوتاكو مواضيعه مستفزة وكلامه مش هيعجبك، لكن لو سمعتني للاخر احتمال تقتنع بوجهة نظري. مش هطول عليك يا صديق الاوتاكو، دوس لايك وسبسكرايب. عايزين نوصل الفيديو ده ل 500 لايك. شفتوا طموحي قل ازاي؟ انا مش طماع. ワンピースは実在する。そうだ、僕がギラだ。バンカイ神羅転生レジيوش إيكيماشو. لاحظت انكم بتحبوا انمي ناروتو قوي، وعشان كده هنفتكر مع بعض اللحظات المؤثرة، 10 لحظات في عالم ناروتو. في المركز العاشر معانا مرجحة ناروتو الشهيرة. يعني مين كده لما بيفتكر ناروتو ما بيفتكرش المشهد وهو قاعد على المرجحة حزين مكسور زعلان، شايف ان الاطفال كلهم ابهاتهم وامهاتهم مستنيينه، وهو يا عيني الوحيد اللي قاعد على المرجحة عمال يتمرجح لوحده كده. مش بس كده، يا ريتهم بيسكتوا، دول خارجين ويقولوا هو ده الوحش اللي قضى على قرية كونوها. انا طول عمري من وانا قد كده نفسي اسالهم بالعقل كده يا جماعه، نفكر مع بعض، ربنا يعفوه بالعقل. ازاي طفل صغير عنده 7 سنين يكون هو الوحش اللي قضى على القريه؟ طب لو مش هو الوحش وانتوا عارفين ان هو جوه الوحش، ليه بتعاملوه هو وحش؟ ويترتب على كده وحده ناروتو الشديده. يعني هو كان وحيد قوي، بالعافيه كان ليه صحاب، لدرجه ان هو في مشهد انا فاكراه يا ربي مش عارفه كان فيلر ولا كان جزء من حلقه، ان ناروتو كان قاعد بيلعب كوتشينه مع النسخ بتاعته. قمه في عارف في السادنس بقى. يعني انا مش قادره. كفايه كلام عن اللحظه دي، يلا نروح على اللحظه التاسعه. في المركز التاسع معانا جارا لما اكتشف ان النينجا اللي كان بيحاول يقضي عليه خالته اللي كانت بتعامله كويس. انا يعني عارف هل التشوشة كانت خالته ولا خاله مش فاكره، بس هو كان الشخص اللي بيعامله كويس. جارا كان نفس حاله ناروتو، طفل صغير مزروع جواه وحش، وده قانون او يعني سلو كل قريه ان لازم وحوش الجينشوريكي، لا هو الشخص اللي بيبقى محبوس جواه الوحش بيبقى جينشوريكي. اوكي، ان يبقى هو واحد من وحش من وحوش البيجو يبقى لازم تمتلكوا قريه، فلازم يضحوا بطفل. انا بالنسبه لي بشوفها يضحوا بطفل، لان للاسف لما بيتحط جواك الوحش ما بتتعاملش غير وحش، الناس بتتعامل معاك على انك انت الوحش. فهو كان نفس حاله ناروتو، انتوا بتعاملوني وحش ليه؟ ده مش ذنبي. ولكن اللحظه اللي كان بيحاول يقتله هو النينجا خاله او خالته، الله اعلم هو كان ايه، انكسر واتقسم بقى هو كمان. خلاص انتوا شايفيني وحش، طب انا هبقى وحش، طب انا هوريك. وخد سكه مختلفه عن ناروتو. ناروتو قرر يبقى انسان كويس، جارا قرر يبقى انسان مش كويس. وعشان كده دايما بقول ان الشر ده خيار، يعني قناعه من جوه الانسان. مفيش حد بيتولد شرير، هو الشر عامه بيبقى نهج انت اخترت تتبعه، لان فطره الانسان سليمه. كلنا اتولدنا سلام، ناس عاقله، بس البيئه والمحيطه بينا واحنا اختياراتنا كبشر هي اللي بتخلينا احنا نكون في ايه في المستقبل. كفايه كلام عن اللحظه دي، ويلا نروح للمركز الثامن معانا، قتل ايتاتشي للقريه كلها. طبعا اللحظه دي احنا عرفناها بعد ما عرفنا قصه ايتاتشي وشفنا فيلر كامل عن حياته كانت في القريه عامله ازاي، وهو من طفولته كان بيفكر ازاي. هو اصلا اتولد كبير، يعني هو تاتشي اتولد كبير، ما اتولدش عيل صغير. هو اتولد جواه بيسال يعني ايه خير ويعني ايه الشر. هو مولود عنده كلاب سعرانه في نافوخه، مش فاهم انسان بيعمل ايه ولا ليه في حروب ولا ليه الناس بتقتل بعضها. طب نهايه الحروب هتبقى عامله ازاي؟ دي كانت كلها كانت تساؤلات في دماغ تاتشي، لغايه ما قرر انه عشان ينهي الصراع اللي ممكن قريه كونوها يحصل فيها انقسامات وعشيره اليوتشي هتهاجم بقيه القريه، هو قرر ان مفيش حل غير ان هو يقتلهم. فدي بالنسبه لي كانت لحظه حزينه جدا وتقيله جدا. يعني انا حاسه ان هي كانت تقيله قوي على ايتاتشي، خصوصا لما بابا ومامته كانوا قاعدين. بابا كان ممكن يهاجمه عادي، بس هو قرر ان هو مش هيعمل كده. قال له ساعتها انا عارف انك ولد طيب وان انت بتعمل كده عشان خاطر تحمي القريه، بس انت لو ما قتلتناش احنا هنهاجم القريه وهنطالب ان احنا نبقى اسيادها. فطبعا مع دموع ايتاتشي قتل اهله. لحظه كانت مؤثره جدا، وانا عن نفسي لما شفتها كنت عايزه اقول معقوله مفيش حل غير ده؟ اكتب لي يا صديق الاوتاكو في الكومنتات هل كان في حل غير ده ولا لا. ونروح على المركز السابع. هي ما كانتش لحظة حزينة، بس هي كانت مؤثرة قوي عندنا، وفي ناس كتير كده بتسيرتها في الكومنتات لما سألتكم على المنتدى ايه اكتر لحظات مؤثرة في عالم ناروتو. هو لما طلب ناروتو من ايروكا ان هو يكون باباه في فرح. طبعا احنا كلنا بكينا وعيطنا فرحانين بناروتو ان هو هيتجوز اخيرا. هيناتا اللي هي كانت معجبة بيه من ايدجز من سنين وهو مش واخد باله، وعمال معجب بواحدة تانية خالص مش نافعاه
ويمكن سبب من اسباب كرهنا لساكورا ان هي ما كانتش بتبادل الحب اللي هو بيحبها لها، بس هو باين كان قوي ان هو مش بيحبها ولا حاجه، هو بس كان بيعزها يعني. المهم يعني اللحظه دي كانت مؤثره جدا بالنسبه لنا واحنا كلنا حبيناها. تقول كده ياه ناروتو كبر، ناروتو هيتجوز وهيبقى عنده اولاد. بتعمل كده اهو بالظبط، انا عملت كده بالظبط يعني. امتى كبرت يا ناروتو؟ وقبل ما نروح على المركز السادس، لو سمحت يا صديق لوتاكو انزل دوس لايك بالذوق ارجوك، اللايك بيفرق معايا، بيخلي الفيديو يوصل اكتر للناس. ولا انت عايز تبطل محتوى وتبقى لحظه مؤثره في حياتنا كلنا، او هتبقى مؤثره في حياتي انا بس بقى، ما انا اللي هبطل. يلا يا صديقي لوتاكو على المركز السادس، موت اسما. ايوه اسما سينسي، انا قعدت عليه كتير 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 كتير، لان دي حاجه انا ما كنتش متوقعاها. انا اتفاجئت. هو كده كده طول على مدار ناروتو عمالين نفقد ناس بنكون اتاثرنا بيهم وناس حبيناهم، وانا مش هكدب عليكم، انا طول ما انا بتفرج على ناروتو ليه المده كله، هو انا ليه كل شويه عمال اعيط، هو انا ليه كل شويه بفقد حد. بعدين انا شفته فعلا وانا صغيره، فانا بالنسبه لي الموضوع كان مؤثر قوي. فاسما سينسي ليه تقتلوا اسما سينسي؟ يعني انا ما كنتش اعرف ان انا بحب اسما سينسي غير لما مات، اللي هو لا انا كده كبرت الموضوع قوي، انا مش هينفع اقول الجمله اللي كانت في دماغي اصلا. اسما شخصيه خياليه، اسما شخصيه خياليه، دايما كنت قعدت بفكر نفسي الموضوع ده عشان كنت زعلانه فعلا على موت اسما. ونروح بعد كده على المركز الخامس، ايتاتشي وهو بيودع ساسكي بعد ما رجع بالايدو تنسي، وهو بيقول له I will always love you ساسكي. كل اللي كان في دماغي عماله اقول مش عادل، لا حقيقي مش عادل. ايتاتشي عاش حياه مش عادله تماما، وساسكي نفس الشيء. يعني حتى لو ايتاتشي كان مضطر يقتل عيلته وقريته كلها، ساسكي اضطر يعيش في حاله ان هو كان عنده قريه وعيله وناس واهل وناس كتير شبهه، فجاه بقى هو لوحده. لا واللي كان السبب في ان هو بقى لوحده اخوه الكبير اللي كان بيحبه. لا وبعد كده اكتشف ان اخوه الكبير اللي كان بيحبه اضطر يقتل العشيره كلها عشان خاطر ينقذ القريه. لا ومش كفايه كده، اكتشف كمان ان القريه استغلت اخوه اللي بيحبه، وان هو ده كان الحل الوحيد، وان هم حملوه ذنب. يعني برضه ساسكي كان صعبان عليا، مش ايتاتشي بس انا فاكره كويس لما ايتاتشي رجع من في حاله الايدو تنسي، ان هو قال جمله لساسكي، قال له انا ما كنتش اعرف اني لما اسيبك عايش هتتحول لانسان شرير، انا كنت فاكرك هتبقى انسان طيب، هتبقى عايز تنقذ القريه وتنقذ الناس اللي حواليك، بس لا انت رفضت كل حاجه وبقى عندك غايه واحده هي الانتقام مني. الجمله دي اثرت فيا قوي، كأن الحاجه الوحيده اللي كان مخليها ايتاتشي اللي هو اخوه الصغير برضه فشل في ان هو يحميها. هو فشل في انه يحمي القريه، يعني اهله، يعني هو حمى القريه بس فشل في ان هو يحمي اهله، فشل في ان هو يحمي اخوه، فشل في حاجات كتيره قوي. فانا بالنسبه لي وهو بيودعه تاني كنت حاسه ان ده كتير قوي على ساسكي، هو مش هيتحمل يفقد حد تاني. فانا بالنسبه لي بشوف ان ساسكي شخصيه قويه قوي، يمكن مش من الاشخاص المفضلين عندي في ناروتو، بس انا بحس ان هو شخصيه قويه جدا تحملت كتير قوي، واللحظه دي بالذات فعلا من اللحظات اللي اثرت فيا جدا، وانا واثقه انها اثرت في ناس كتير. اكتب لي يا صديقي قلت لكم في الكومنتات رايك في اللحظه دي. ونروح على المركز الرابع، واللي بسببه كنت هشيل ماده. حقيقي انا كنت رايحه الكليه عماله اعيط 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 انهيارات بقى، موت نيجي في الحرب الرابعه. كل اللي في دماغي ليه نيجي؟ اشمعنى نيجي؟ ما عندكم ناس كتيره، ليه نيجي؟ حقيقي انا يعني يمكن مش اي حد يعرف المعلومه دي تقريبا، بس اخويا بس وناس كتير شويه معايا في البيت، اني تقريبا اول ولد انا كنت معجبه بيه في الانمي في حياتي وانا صغيره هو نيجي. فانا بالنسبه لي انا حسيت ان ده يعني قلم على وشي انا ايه بالذات بقى، اللي هو كيشيموتو قال شوفوا ايه كانت معجبه بمين واقتلوه، هو ده اللي حصل بالظبط. وبعدين واحنا في خوض الحرب، يعني انا قاعده معاكم في الحرب، وبعدين انا كنت واحده من الناس اللي بتحب تحوش حلقات ناروتو، انا ما كنتش بستنى حلقه بقى ايه الاعصاب دي، انا كان ممكن اقعد بالسنه ما اتفرجش على ناروتو عشان خاطر الاقي لي بالك كده حلوه اتفرج عليه. فانا بالنسبه لي الحرب دي تقريبا استنيت سنه او سنتين عقبال بقى ما اخلصوا الفيلر بقى والرغي الكتير اللي موجود ده، وكان معايا بتاع 50 ولا 60 حلقه من الحرب صافي قاعده بتفرج عليها. فانا حبست نفسي في اوضه وقعدت اتفرج من اول بقى الحرب لغايه ما نيجي مات، لغايه مش عارف يعني مأساة بقى، وكان عندي كليه ومش عارفه ايه، ورايحه الكليه بعيط منهاره. طبعا محدش كان يعرف انا بعيط ليه، السبب الحقيقي ان انا كنت بعيط عشان هو نيجي كانت هي صاحبتي ريهام بس اللي هي عارفاه، لان حكيت لها وهي هتبقى متفهماني. اي حد تاني كنت بقول له للاسف ابويا تعبان. عارف المضحك ان ابويا اصلا كان متوفي يعني، فاللي ما كانش عارفني ما كان بيتفهم ان انا ابويا تعبان فعلا، بس يعني رب سامحني يا رب على الكذب اللي كدبته، بس ما كانش حد يصدقني، ما كانش حد يصدقني انا بقول له انا بعيط عشان نيجي من ناروتو مات. اكتب لي يا صديقي وتاكل في الكومنتات هل انت اتأثرت برضو بموت نيجي ولا لا. ومعانا في المركز
المركز الثالث لحظة بجد انا كنت فرحانة على حزينة على مش فاهمة انا حاسة بايه لما ناروتو اخيرا قابل مامته كوشينا. بجد اللحظة دي حسيت ان هو انا صبرت كتير قوي على ناروتو عشان اشوف اللحظة دي. كنتش مصدقة، كنت مبسوطة بناروتو. يا جماعة انا عارفة ان انتوا الناس اللي هتتفرج على الفيديو هتقول انت بتبالغي، يعني انت ايه ده مجرد انمي، ده مجرد كرتون. ايوه عارفة ان هو مجرد انمي وانها مجرد شخصيات، بس انا يعني هذا النوع من الشخصيات اللي ممكن اتعلق بشخصية خيالية كنت زمان كده، بس انا دلوقتي كبرت وعقلت الحمد لله، الله اكبر عليا باين من باباي اللي انا لابساه. المهم انا كنت شايفه ان اخيرا ناروتو جات له لحظه ان هو يقابل كوشينا مامته ويتكلم معاه وهي تشوفه كمان لما كبر. فبالنسبه لي دي كانت لحظه مؤثره جدا، يمكن حسيت اللي هو قلبي كان بيدق جامد. انا عارفه ان الكلام كبير معلش سامحوني، بس الناس اللي بتحب ناروتو زيي هتبقى عارفه اللي انا بقوله. ونروح بعد كده على المركز الثاني، ودي لحظه بجد كانت فاصله قوي في حياتي، وبرده كانت هتتسبب في ان انا اشيل ماده. انا معرفش ليه كانت المواقف دي بتحصل وانا عندي امتحانات، مش فاهمه. موت جيرايا ومعرفه ناروتو بالموضوع. خليني اقول لك حاجه يا صديقي الاوتاكو، جيرايا بالنسبه لي كان من الاشخاص اللي لا مش هتموت، دي حاجه انا مستبعداها، مش هيحصل. يعني ايه جيرايا يموت؟ انتوا بتهزروا؟ جيرايا يموت؟ فانا بالنسبه لي ده مقلب هو هيفوق دلوقتي. يلا جيرايا اطلع من المايه يا حبيبي، قمنا كفايه، يلا حبيبي قوم. انا بالنسبه لي كان الموضوع كده. بعدين الاغنيه اللي كانت بتعرضت بعد كده كانت بتأثر فيها قوي يعني. وهو الافتتاحية لما جيرايا مسك قصة وقام قافل وبيكتب حاجات بالابيض واسود، انا المواضيع دي يعني انا كنت تقريبا الاوبننج الوحيدة اللي كنت كل مرة اشتغل افتحها كانت الاوبننج دي، لاني كنت بحس اللي هو ايه ده حق جيرايا عليا، انا لازم اشوف لحظاته الاخيرة. وطبعا لما عرف ناروتو واني يعني انا كنت حاسه ان ناروتو يعني هو ده كان شعور ناروتو، هو جيرايا يموت يعني ايه؟ يعني ايه ايروس النين يموت؟ يعني انتوا بتهزروا، استحاله. وان هو صمد كتير ما نزلش دموع، فضل حابس دموعه لغايه ما في لحظه لما جاب الايس كريم اللي هو النصين اللي كان بياكله هو وجيرايا، فجاه لقينا في حاجه بتنزل ميه، كنا فاكرين طبعا الايس كريم، لا بعد كده لقيناها ان هي دموع ناروتو. انا عيطت تاني مع ناروتو ساعتها، فهي كانت حلقتين ما يعلم بيهم الا ربنا بصراحه حقيقي. وكفايه كده على اللحظه الثانيه، ويلا نروح على اللحظه الاولى المؤثره، واللي كان شاف البوست بتاعي على المنتدى هي عارف ان دي اكتر لحظه اثرت فيا، هو وداع ميناتو لناروتو بعد ما خلصت الحرب. برضو كنت مبسوطه قوي في الحرب ان ناروتو قابل باباه، كانوا مع بعض بيحاربوا اوبيتو وبعد كده بيحاربوا مادارا. فانا بالنسبه لي كانت لحظه مؤثره قوي ان ناروتو برضو اخيرا قابل الراجل اللي كان نفسه يقابله من زمان، باباه، واللي هو بطل القريه او شهيد القريه الهوكاجي الرابع. فلما قابله في الاخر بيودعه لانه خلاص الموضوع خلص، وقال له قول بقى لوالدتي ان انا باكل كويس وبتمرن كويس واني بسمع كلام معلميني. حقيقي كانت لحظه انا ما كنتش بعرف، يعني انا عمري ما شفت حرب النينجا الرابعه في لحظه وداع ميناتو لناروتو الا وعيط. في الاخر ميناتو بيقول له كل سنه وانت طيب يا ناروتو. يا انا لما قال له يا ناروتو كده اللي هو اب بيقول لابنه يا لهوي. وبعدين اللحظه لما كان ناروتو بيقول له يا بابا، يا اخيرا لقينا ناروتو بيقول لحد يا بابا. يا جماعه احنا حاسه ان انا اتربيت معاه. انا دايما لما بقول لك يا صديقي روتاكو، ناروتو ده اخويا او صاحبي في الشارع، كنت بلعب معاه وبتربى معاه كده وسامعه قصصه. فانا لما كنت بلاقيه فرحان لحاجه كنت بفرح له، لما زعلان لحاجه كنت بزعل له. هاي اللحظه دي كانت مؤثره جدا بالنسبه لي. وبس كده يا صديقي روتاكو انتهت توب 10 اكتر لحظات مؤثره في عالم ناروتو بالنسبه لي انا. وطبعا يعني انا كنت بشوف كومنتاتكم على المنتدى ولقيت فعلا يعني انتوا كلكم تقريبا ذكرتوا اللحظات دي. حاسه اني عايزه اعيد حرب النينجا الرابعه كلها مره واحده كده، خد لها اجازه واقعد كده اجيب السناكس بتاعتي ومش هعمل حاجه غير ان انا بعيد حرب النينجا الرابعه لو عرفت اخد اجازه. طبعا مين عنده نفس الشعور يا صديقي لوتاكو؟ ما تنساش لو عجبك الفيديو تنزل تكتب لي في الكومنتات ايه الانمي اللي عايزني اكلمك عنه، لان كومنتاتكم هي اللي من الاخر بتخليني اعمل فيديوهات عشان يبقى عندي افكار. فلو عندك انمي معين عايزني اكلمك عنه وبرده بلحظات مؤثره وكده اكتب لي في الكومنتات يا صديقي لوتاكو. وبرده لو في لحظه مؤثره في ناروتو انا نسيت اقولها، او يعني انا قلت اللي في دماغي اللي انا فاكراهم، وده معناه ان دول فعلا اكتر لحظات اثرت فيا انا. فلو برده في لحظه اثرت فيك جدا اكتبها في الكومنتات. ولو كملت الفيديو للاخر شكرا جدا يا صديقي لوتاكو. ما تنساش تتابعني على كل منصاتي هتلاقيها في الديسكريبشن، ويا ريت لو تدخل بقى على القناه كده وتشوف الحلقات اللي انا نزلتها، كل الحلقات اللي فاتت. انا حتى نزلت تحديات العاب، انا عن نفسي كنت بضحك وانا بلعب. يا ريت تتفرج عليها وقول معايا يوش ايكيموشو، ما تخرجش قبل ما تدوس لايك.